المرحلة ايش تحتاج اليوم؟ تحتاج قيمة لو قيم؟ تحتاج قيم مو قيمة. ما حد ماكل؟ ايش عندنا مجاعة افغانستان احنا؟ لازم الناس الجدورة وبالبيبان وناس طق بناس. مجاعة مال افغانستان مو هذا الحسين. هسه خاف تسمع لكم خطيب مغرر به، ما له علاقة، يشتعل الأمة تشتعل، شعلي حط مالاته بجيبه ويروح للقير وبئس المصير. هذول خطرين، خذها مني، هذول خطرين على المجتمع. ليش؟ لأن هذا يخدر الشارع. احنا رايد لنا واحد يوعي الشارع مو يخدره، هو خدران. قبل أشهر بث مباشر واحد يقرأ على المنبر ينعى، بكوا الناس، تفاعلوا مع المصيبة. قال لهم بكيتوا؟ قال له ايه. قال لهم كلكم بالجنة. شنو هي الجنة عم خارج خال؟ ما من الجنة هي؟ وعلى شنو يدخلهم الجنة؟ قل لي، على هذا الزواع اللي بالشارع يجلل يسمع، على هاي الخربطة اللي موجودة، على شنو يدخلك الجنة؟ على شنو؟ على ياقح؟ قل لي، على هذا الفساد اللي وصل للهامة؟ لا، أنت مشتبه. هذا عبارة عن تخدير للشارع يا جماعة. المرحلة مو مرحلة مجاملة، مرحلة مصارحة. ترى الحسين ممكن يجامل يزيد، نعم، يقول له أنت الخليفة، وإذا قال له خليفة يعني شنو؟ الحسين يطير نصه ربعه؟ لا، هو يبقى حسين إمام معصوم، بس ما جامله، قال له مثلي لا يبايع مثله. أنا مثلي شنو؟ يعني الدين، يمثل الدين، يمثل الشريعة، وأنت تمثل نظام الفساد.